Une fois كملنا ال partie الاولانية اللي هي ال titre نتاع ال page، باش نعملوا احنا وين؟ في ال page d'accueil. Soi-disant لهنا باش نكتبوا page d'accueil، باش نعملوا BR باش نرجعوا للسطر، نعملوا F5. هذه page d'accueil ورجعنا للسطر. باش نقولوا لهنا باش نعملوا BR مرة اخرى باش نزيدوا نهبطوا اكثر، وباش نعملوا texte نكتبوا فيه aller à la page de contact، على اساس باش نعمل page اخرى، ونحب كي ننزل على ال texte هذا تهزني page اخرى اللي هي page de contact. به، لحظة برك، لحظة برك. شنو باش نعمل توا؟ باش ندوبليكيها ال page. ال page هي كلها باش ندوبليكيها. ال page هذه باش نسميها page de contact. نحل هنا باش نعمل modification. ال page هذه باش نسميها page de contact، وال page هذه باش نقول فيها aller à la page d'accueil. باش نعمل deux liens، كل lien يهز ال page correspondante. معناها كي نحل ال page de contact يقول لي aller à la page d'accueil. كي نكليكي لنا المفروض يجيني لل page هذه. كيفاش نعملوها؟ باش تجي مسطرة. ال texte هذايا باش نحصرو balise، ال balise هذه اسمها a. كي ننزل entrée يعطيني كيما قبيلة في style، معناها نفس ال forme، مغزر style égal ونكتب حاجه. كيف كيف كتب لي لهنا href باش نكتب حاجة في وسط ال href. اول حاجة نعملها ناخذ ال fin نتاع ال a هذيك نحصر به ال texte نتاعي. OK، باش نعمل Alt Shift F باش ننظم ال code. Donc aller à la page de contact وليت مسطره، وليت lien. اغزروا، اما كي نكليك عليها ما تعمل حتى شيء. ال href باش ندخل في وسطها نعمل contrôle espace باش يعطيني des propositions، اقتراحات. يقول لي تحب اما هي ال page اللي باش يمشي لها؟ انا باش نقول له contact. هذا الكل واحد ينجم يكتبوا بيديه، ال VS Code يسهل علينا. نعمل actualiser. تو كي نكليك عليها يهزني بالحق لل page de contact. هاني في ال page de contact. OK، page de contact تو نزيدها مثلا في l'accueil نكتبوا له bienvenue مثلا، ولا هنا نكتبوا له numéro téléphone. ما نعرفوش à quoi correspond هذاك. ولا ما نعرف، نسيت الايميل بتاعي. OK، sinon aller à la page d'accueil. شنو باش نعمل توا؟ زدنا فيه texte باش يكون ال contenu اوضح. انا وين توا؟ هذايا في ال page d'accueil bienvenue. نعمل BR هذايا plusieurs fois باش نبعد داك ال lien اللوطاني. Page de contact كيف كيف هذايا. نمشي ال page de contact، هذايا ال page de contact نتاعنا. نحب تو كي ننزل على ال page d'accueil، aller à la page d'accueil تهزني لل page الاخرى. نفس الحكاية، نعمل a، نهز ال fin تاع ال a هذيك نحصر بها ال texte اللي نحب نردو lien، ونجي لنا contrôle espace نقول له راني نحب نمشي لل contact. نعمل actualiser، نسكر ال page الاخرى. تو بنفس ال page كل مرة يهزني ال page. غلطت غلطه apparemment، انا في ال contact يهزني لل accueil. نعمل actualiser، هنا يهزني لل accueil، هنا يرجعني لل contact.